أصدقائي، صارت عندنا مشكلة بالسيارة اللي هي العتة، وأكو ناس تسميها حتى تعرفها يعني غير العراق تسميها نتعة. المهم هاي المشكلة اللي صارت وتكررت. بعد ما صارت وتكررت اشتغل عندنا هذا الضوء بالسيارة، EPC. بالنسبة لللايت اللي صار عليه انتقاد بالمقطع السابق، ممكن الواحد يغلط، لكن بهذا الموضوع ما عندي غلط. طبعا حتى الناس دخلتها بالاخلاق، موضوع الاخلاق، اللي يشد هيك لايت حتى اخلاق ما عنده، هذا الكلام مو صحيح. وناس انتقدت انه زينون ليش ممنوع لعد سيارات مانعينه وممنوع المرور، زين ليش سيارات تجي اصليه بها زينون تجي من الشركه، هذه ما يحاسبون عليها. المهم فنجي على اللايت اللي شديته اني، شوف هذا المكان اللي شاد بيه، شوف بيه من الشركه. طبعا هذا اللي اطاره ازرق هذا هو الجلوب اللي شديته، اللي شفتوه القطعه الزرقاء اللي شده، وهذا الظهر اللي نشوفه شويه مبين من اللايت. وشوف هنا فوقه هذا الكفر، هذا هو الكفر حتى ما يطشر اللايت ويأذي المقامين. يعني انا شديته بصوره صحيحه، وشديته على اللايت الناصي مو العالي، هذا الناصي، ونجي على العالي، هذا العالي، هذا العالي، هذا الاصلي مالتها بدون اي اطار، بدون شيء مقابيله، مثل هذه الطاسه الموجوده يختلف. شوفوا هذا العالي مال السياره. فاني يا اصدقائي من اشد شغله اشدها ان شاء الله بطريقه صحيحه وبطريقه علميه. ناس سمته ابو زينون، اي صحيح انا غلطان بيه، يجوز اسمه ابو زينون لكن هو متعارف عليه بالسوق هو زينون، هو ليد. وبالنسبه للحراره تحشون عليه البي، هذا نهائيا ما بيه حراره، نسبة حرارته اقدر اقول لكم ما تنقاس، ما اقدر اعطيكم نسبة. فالمهم فان شاء الله الموضوع صحيح، شاده على جهة الناصي وقدامه كفر غلاف وما بيه اي حرارة، وهو صحيح اسمه ابو زينون، هو ولد. وخفيت اني وناس قال يسوي شوط وتحرق السيارة، لا يسوي شوط ولا يحرق السيارة، هو شنو يسحبه حتى يسوي شوط ويحرق السيارة. هو حتى التاير مالته تقدر تقول عليه معدوم، ما له تيار يسحب. ان شاء الله وضحت لكم الصورة. صار عندنا هذا الضوء، هذا يعطيك تحذير. التحذير هو شنو؟ عنده خلل بالمحرك. الخلل وين؟ طبعا هو محدد لك اياه. عنده خلل بالاحتراق، يعني بالتشغيل، يعني وين مكان البستن مال السيارة. المهم عندك مشكلة هناك، فانت تتبعها. طبعا هذا الموضوع خطر بالنسبة للسيارة، يعني انا متعجب الشركة شلون مخالي عليه بمكان اصفر احمر. الاضوية اللي خال الاحمر عليها دلالة على خطورتها، يعني اللي هو مثل الأحمر مال سايد بريك، هاند بريك، الأحمر مال أويل، الأحمر خالي للدينامو، يعني شغلات خليك أحمر ذني خطرة. الأصفر لا، شلون انتبه. فالمفروض يخلوه أحمر، يعني هو هم خطر يسوي مشكلة هذا، وخطورته بهواي شغلات، من ضمنهم السيارات اللي تشتغل سكليتر كهربائية يسوي بيها مشكلة، اللي دائما تصير اتوقع بسيارات اللكزس اكثر شيء. فالمهم ندخل عليها. مو فاتحين سويتش، لازم نفتح سويتش. هنا يطلب من عندنا مسح الأعطال، نقول له لا، حتى ندخل نشوف شنو الأعطال. هنا يقول لنا عندك عطل واحد، نشوف شنو العطل. طب ندخل على انجين ريد كود، طلع عندنا العطل هنا. طلع العطل هنا سلندر 2 ماس فاير، يعني اكو عندنا مشكلة برقم 2 بالبستم او الخانة رقم 2. بس هو انطاق قال لك الخانة رقم 2، لكن ما حدد لك شنو. ممكن نوزل واقف رقم 2، ممكن بلك واقف رقم 2، ممكن بيها مشكلة بالكور بالولفات رقم 2، ممكن مشكلة بالبستم نفسه. فانت الموضوع مسعر، فلازم تبحث. بس انت حدد لك رقم 2 مكان ما انت مثل، يعني كل واحد عتت عنده السيارة يمكن راح يروح او مو يمكن اكيد.
بدون فحص جهاز راح يبدل فيت بام، يبدل بلكات، يبدل نوزلات، يبدل تالي يصرف مبلغ، وتالي هو ما واصل للعطل نفسه، فراح يصير الصرف مالته بدون أي فائدة يعني. فهنا حدد لك يعني، شوف يعني حتى رسلك على رقم 2، يعني هذه السيارة 5 سلندر، لا هي 6 ولا هي 4، فدزك على رقم 2، يعني توجه على بستم رقم 2 أو بلك أو نازل أو إشارة كهرباء من العقل الرقم 2. فالمهم فلازم نبحث نشوف المشكلة وين. هسه نشوف المشكلة إن شاء الله وين. بالنسبة للباسات نبدأ برفع القبض من الخلف حتى لا ينكسر. قلنا انطانا خانة رقم 2، يعني 1 2، يعني المشكلة هنا. هذا الثاني محرك نبدي نحسبه، الأول يبدي من يم القايش ونرجع لي ورا، يعني آخر شيء يم الجير هو يعتبر آخر خانة، آخر بستم. فالمشكلة هنا. أصدقائي خلينا نشوف هنا ايش طلع من المسطرة. شوف هنا ايش يطلع من المسطرة. والله أنا أعرف الناس ما تشتغل صح بصراحة يعني. شوف هاي كلها اللكاليك هسه هذا شنو معناها؟ معناها لازم نتوجه للمنظومة الفيول بومب، معناها الفلتر كله من شق ومعبر الوساخة كلها، وهذا اللي مسوي هاي المشكلة. حتى النازل من هنا هم ينسد. هسه نشوف هنا داخل القطعة هاي حتى داخل المسطرة.
بالنسبة لهاي النوزلات اللي فتحناهن طلعناهن، أنا بالنسبة لي ما أشدهن بعد ذني. هذا النوزل ما أشده. شوفوا هذا أنا ما أشد. هسه خلينا نفتح البلكات مالتها. هذا البلك طلع من عندها. يعني ايش قد صار له بيه هاي؟ كم سنة صار له بيه هذا البلك؟ يعني اصلا خلصان. احنا من نحكي على الهمال هو هذا الهمال. يعني زين منها تشتغل. هذا البلك اصل شركة VWAG بوش. هذا اصل شركة. سيارة 2012 واحنا اليوم 2018 وصلنا 2019. ست سنوات وهذا البلك بيها. هاي أول مرة تنفتح بلكات هالسيارة. هسه شوف أصدقائي النوزلات. عندنا هذه النوزلات القديمة اللي بعدها هذه اللي أخذناها مو جديدة، مستعملة من تفسيخ، يعني جاية من محركات جاية من أوروبا. فالمهم لو نجي نشوف الفرق. هسه على سبيل المثال هذا مالتنا، هذا النوزل مالتنا. نجي ناخذ النوزل المستعمل اللي هو هذا المستعمل. شوف النظافة مال الداخل مالته، ما بي أي صدأ.